هو ماسكها من الهدوم ليه؟ هي هتهرب؟ مالك يا عم الحاج؟ ما تسيبها، خليها تقوم تشوف اللي وراها. هتبقى انت والعيال ماسكين في ديلها؟ ما ينفعش كده برضو. الست مش عارفة تاخد راحتها وتشم هواها وتشم نفسها والكلام ده كله. منكو ايه ده؟ دي بتجهز بقى ايه؟ جو رومانتك. ايوه بقى يا رومانتياتك، يا عيني يا عيني اديني. وريني حلاوتك وعظمتك، وريني ترتيباتك. انا بحب اوي الاجواء الرومانسيه دي، وبحب الحاجات دي اوي اوي. انا بحب اوي الحاجات دي، بحب اوي اتفرج عليها. اللي هو بقى ممكن تجيني فكره، ممكن تجيني حاجه، فبحب اوي الحاجات دي. الأجواء الرومانسية بقى والتحضيرات بتاعتها والحاجات دي. وبتعلمك على فكرة حاجات، اللي هو مثلا عايزة أعمل جو رومانسي بس مش عارفة أعمل إيه وأبدأ منين والكلام. فالفيديوهات دي بتعلمك برضه، فاللي هو عادي. وماله، أصل التعليم مش عيب. إن إحنا نبقى عايزين نعمل حاجة حلوة ونحسن من نفسنا فيها، ده مش عيب ومش غلط، بالعكس. دي حاجة حلوة جدا وكبيرة. فاللي هو حاولوا دايما بجد اعملي أجواء رومانسية بسيطة. مش شرط البهرجة، لا، ممكن حاجات بسيطة جدا جدا. بس تخلقي منها حاجات حلوة وحاجات تبسطكم، وحاجات تخليه هو نفسه فاكرها، وتبقى ذكريات حلوة ما بينكم. مش شرط الحياة كلها تبقى نكد عموما، وهم الأولاد وهم معرفش ايه. يعني اللي هو لا، افصلوا افصلوا من الكلام ده، علشان الحياة ما تدخلش في الروتين اليومي الممل، وتلاقوا نفسكم ان انتوا بدأتوا تزهقوا وتملوا من بعض، وهو يبدأ يبقى عايز يبص بره والكلام ده. لو حاولتوا تفصلوا كل شوية عن البيت وعن الأولاد وعن الكلام ده كله، هتلاقي إن الحياة أحسن كتير جدا. وخصوصا ان كل ست بتحاول ان هي تعمل على قد ما تقدر، ان هي تحافظ على بيتها وتحافظ على اولادها وتحافظ على جوزها. ده عمره ما كان عيب. دي كده ست شجاعة، وبتحاول ان هي تنجح من علاقتها، وبتحاول ان هي تخلي علاقتها احسن. فما تزهقوش وما تيأسوش، بالعكس. حبوا بعض وحبوا البيت، هتلاقوا نفسكم ان انتوا بتجروا على البيت علشان تكونوا مع بعض. مش اللي هو يقول يا دي النيلة انا مش عايزة اروح من بوزها الاخس ده، وزهقتني في عيشتي ومعرفش ايه. لا بالعكس، ده يبقى عايز يخلص شغله علشان يجي يقعد معاكي ومع الاولاد. فكل الحاجات دي صدقوني بتفرق جدا جدا. فما تخلوش الملل والروتين اليومي ياخدكم، وساعتها هتلاقوا نفسكم ان انتوا علاقتكم بتوصل لمنحنى وحش. لو وصلت العلاقة يعني المستوى وحش، هتلاقي نفسكم ان انتوا زهقتوا من بعض. هتلاقوا ان انتوا مش قادرين تبصوا في وش بعض، هتلاقوا حاجات كتير قوي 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 بدأت تبقى مملة. فالحاجات دي صدقوني بتفرق جدا، حتى لو كان الفيديو ده مجرد اعلان، او ان هي منظمة بتنظم الاوض والكلام ده، لان شكله في الاخر كده بقى ايه، هي منظمة بقى حفلات ومنظمة الكلام ده كله. فانتوا اللي هو هاتوا فيديوهات واتفرجوا بحاجات بسيطة ممكن تعملوا فيها جو حلو وجو هادي وجو لذيذ. وحاجات بسيطة جدا والله، مش شرط تبهرجوا، مش شرط ان انتوا تعملوا حاجات. المهم بقى في الاخر قولولي عاملين ايه في الجو ده. انا عن نفسي خلاص مش قادرة. احنا بنسيح يا فخري.